نحن اليوم في النسخة الثالثة من مؤتمر المرصد الوطني للمرأة. مشاركتي كانت في جلسة معنية بالحديث عن المرأة في رؤية المملكة 2030 ودور مجلس شؤون الأسرة، تحديدا لجنة المرأة في القيام بالأعمال والمبادرات التي تسهم بتمكين المرأة. فيما يخص الموضوع الأول، المرأة في رؤية السعودية 2030، الرؤية كانت في الورقة التي ذكرتها كانت نقطة تحول محورية في مسيرة تمكين المرأة في المملكة العربية السعودية، لأنها وضعت المرأة ضمن مستهدفاتها في جميع البرامج. لذلك نجد أن هذا الهدف انعكس على الكثير من المبادرات في العديد من الجهات التنفيذية، والتي أيضا انعكست على المؤشرات بارتفاع مشهود بمشاركة المرأة الاقتصادية. ذكرنا أنه المملكة ذهبت من نسبة مشاركة اقتصادية أقل من 20% إلى أكثر من 36% في أقل من عقد. كذلك تحدثنا عن دخول المرأة في مجالات حتى غير تقليدية، مثل المجالات العسكرية، الأمنية، السلك الدبلوماسي، كذلك الفضاء حتى. وتميز المرأة في المملكة في المجالات التقنية والاتصالات والذكاء الاصطناعي. فكل هذه الأرقام، خاصة في مثلا التقنية والاتصالات، 35% من نسبة المشاركة للمرأة. كذلك نسبة عمل المرأة في الأمن السبراني 32%. هذه المعدلات تتجاوز حتى ما هو مسجل للمرأة في نفس المجالات في الاتحاد الأوروبي ومجموعة العشرين. فيعني هذا كان ما يخص المرأة في الرؤية. فيما يخص مجلس شؤون الأسرة وعمل لجنة المرأة تحديداً، فتحدثنا عن إعداد المجلس للاستراتيجية الوطنية للأسرة، وعن تضمين هذه الاستراتيجية لخطة وطنية للمرأة، وعن المبادرات المختلفة التي هي ضمن هذه الخطة. تحدثنا عن بعض المشاريع القائمة حالياً وبعض المشاريع المستقبلية، كثير منها تعتبر بناء لمؤشرات.